بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع guideiteasy.net. بعد ما شفنا اون انتروداكسيون جينيرال على لابليكاسيون اللي غادي نصاوبو، دابا غادي نشوفوا اول خطوه وهي نصاوبو لا باز دوني. دونك في لو كاي دو شارج قلنا اون اجونس دو فواياج souhaite développer une application pour la gestion des voyages des particuliers. Pour cela, on vous propose le modèle relationnel suivant. Donc انه عطانا le modèle relationnel اللي عندنا اللي هو كليون نيميرو كليون. دونك عندنا اون تابل كليون سيركوي فواياج اي انسكريبسيون. دونك لا تابل كليون معروفه بانه ان كليون بيتسجل، دونك عنده واحد النيميرو، عنده لو نون تيليفون ايتترا. عاوتاني عندنا سيركوي عنده اون ديستيناسيون وعنده اون ديغي. من بعد عندنا فواياج اللي هو ديك يعني فاش الناس كيتجمعوا كنجمعنا الناس كنصيفطوهم لواحد سيركوي. دونك هذا هو فواياج. علاش انا كنلقى فواياج عندي نيميرو سيركوي كلي اترونجير. شنو بقى ليا؟ بقات ليا انسكريبسيون هو لانسكريبسيون تاع واحد الكليون في واحد الفواياج. دونك اشنو غادي نمشي نديرو؟ اول شيء غادي نمشي نكوبي نقاد لا باز دوني. دونك عندي نيميرو كليون، نون تيليفون، ادريس، لوغين، باس. دونك غادي نمشي ندير create database gestion voyage C#. après غادي نمشي ندير go. après غادي نمشي ندير use le nom de base de données. من بعد غنمشي ندير go. من بعد غادي نمشي ندير create table client. دونك هاد لا طابل كليون شنو عندها؟ حنا ما غاديش نديرو نيميرو كليون، غادي نديرو id int primary key identité. من بعد غادي نمشيو نديرو لو نون varchar 50 باغ اكزومبل، prénom varchar 50. ندي adresse varchar 255. après عندي ايميل varchar 50. من بعد عندي تليفون. يعني كان ممكن باش انه نكري لا باز دوني بالمود اسيستون، ولكن في هذه الحاله هذه من الاحسن اني نستعملها باش نشوف كل حاجه كنديرها في لا باز دوني علاش كنديكلارا، ماشي باش نمشي نكريها لاسيستون كيبقى كيكزيكوتي واحد دو كود بيهايند. دونك انا ما عرفتش شنو هذاك الكود اللي كيتيكزيكوتا من اللور. دونك من الاحسن انني نكريها مانيوالمون. دونك قلنا تليفون دو تيب فارتشار 50 حتى هو. من بعد عندي لو نو برينو ادريس ايميل عندي. ممكن كذلك نستعمل بون غادي نخلي التليفون وغادي نزيد يوزر نيم فارتشار 100 وغادي نزيد باسورد. ديجا هذا موكلي ريزيرفي. دونك غادي نزيد باس دبليو تي ونعطيه فارتشار 50. دونك هذا بالنسبه للطابل كليون. دونك غنمشي ندير جو. غنمشي ندير create table. من بعد كليون عندي سيركوي. دونك السيركوي شنو فيها id int primary key عندي identité. après عندي destination de varchar 50. après عندي durée غادي نعطيها par exemple int حيت غادي يكون مثلا 3 jours 4 jours etc. go. من بعد عندي voyage create table voyage. غادي نمشي ندير voyage اس ديما id int primary key identité. après من بعد عندي شنو عندي voyage لا date du type date. يقدر يكون دو type date time
علاش دو تيب دات تايم؟ حيت غيخصني ناخد باغ اكزومبل يعني النهار والساعه، يعني باغ اكزومبل بيسافروا اليوم مع 10 الصباح. سي بون، غادي نرجع ندير دات نيميرو دو سيركوي. دونك غندير اي دي سي انت فورين كي ريفيرنسز. لاش ريفيرنسز؟ لا طابل سيركوي وبنهزو منا اي دي. دونك ريفيرونس السيركوي الاي دي نتاع السيركوي. ابري شنو عندي لو بري وعندي نومبر دو بلاص ماكس. دونك بالنسبه لو بري غادي يكون دو تيب فلوت، يعني ممكن نستعمل لو تيب باغ اكزومبل ماني، ولكن غادي نخليها فلوت. دونك اشنو من بعد؟ غادي يبقى عندي النومبر دو بلاص ماكس ان بي ار ماكس، غادي يكون دو تيب انت. علاش انت؟ حيت ما غاديش نقول لك بيكون عندي 10 الناس ونص، بيكون عندي 10 ديال الناس. دونك بيكون واحد لو نيميرو عدد صحيح طبيعي. جو بقات عندي انسكريبسيون فيها نيميرو كليون نيميرو فواياج دات او ايطا. مزيان. كرييت تيبل قلنا انسكريبشن. دونك بينا نافيكتيو كليون فواياج. دونك غادي يكون اي دي سي بيكون اي دي سي. خصنا نشوفو ديك اي دي سي. دونك اي دي سي اشاك فوا انا كندخل اي دي اون دات. مزيان. دونك هنا خصني نشوف واش غادي نستعمل كلي اترونجير او لا ما غادي، زعما عرفت واش غادي نستعمل بريميري كي ولا لا. دونك خصو يكون مثلا نيميرو كليون لواحد الفواياج في واحد لا دات. علاش؟ لانه ميمكنش ما خصناش نديرو نفس الكليون نافيكتي نفس الفواياج في نفس لا دات. دونك غادي نديرو هادو بثلاثه كاملين بريميري كي. دونك غادي نرجع اي دي كليون فورين كي ريفيرنسز سميت لا طاب اللي هي كليون وناخدو منها اي دي. ابخي شنو غادي نمشي نديرو؟ غادي نمشي نديرو اي دي فواياج فورين كي ريفيرنسز ريفيرنسز فواياج غادي نهزو لنا اي دي. ابخي شنو غادي نمشي نديرو؟ ابخي غادي نمشي نديرو دات تايم. من بعد شنو غادي نمشي نديرو؟ عندنا اي دي سي ما حددناش لو تيب ديالهم انت. من بعد غادي نمشيو نديرو ليطا. ايطا بتكون دو تيب باغ اكزومبل انت، يعني الا كان فيها لا فالور زيرو، الا كان فيها اون فالور زيرو دونك انا ليطا راه باقي ماشي اكتيف، دونك انه باقي ما خلصش. كان فيها واحد راه خلص، كان فيها جوج راه خلص، ولا وقع ليه شي بروبليم اتسيتيرا. دونك غادي نمشيو نديرو بريماري كي، وغادي نعطيه اي دي اندرسكور سي اي دي اندرسكور في، وغادي ندير فيرغول ايطا. مزيان. غادي نمشي ندير جو، وغادي نمشي ندير insert into client values، وغادي نمشي ندخل باغ اكزومبل واحد لو نون برينون، باغ اكزومبل لو نون سحري، برينون انس، باغ اكزومبل لادريس ام1 دي بالنسبه للايميل انس بوان سحري @gmail.com، فيرغول عندي تليفون، عندي يوزر نيم وعندي باسورد. باغ اكزومبل التليفون غادي ندير التليفون كيف ما كان، فيرغول عندي قلنا لوغين وباسورد. لوغين غادي ندير باغ اكزومبل ادمين، وباسورد غادي ندير باغ اكزومبل انس 1 2 3. سي بون. هذا بالنسبه للكليون الاولاني.
نمشي نزيد باغ اكزومبل كليون اخر، ندير باغ اكزومبل هلال الصمد، نبت ليه الرقم باغ اكزومبل 88، ندير باغ اكزومبل ابي بوان هلال، ناخد نيميرو التليفون ادمين واحد والمود بوس جوج 3 4. سي بون. دابا عندي جوج نتاع لي كليون. من بعد غادي نمشي ندير اون سيركوي. دونك سيركوي غادي ندير باغ اكزومبل انسيرت انتو سيركوي افيك اس. عندي قلنا ايدي، عندي ديستيناسيون، عندي ديوري. قلنا بالنسبه للديستيناسيون باغ اكزومبل غادي ندير مراكش. لا ديوري باغ اكزومبل 3 جور. من بعد غادي ندير غابة، غادي ندير 2 جور. من بعد غندير كازابلانكا وغادي ندير باغ اكزومبل 4 جور. هنا خاصني لو موكلي فاليو، فاليو مزيان. غنعاود ندير جو. جو بونس خصني نكون بين كل انستركسيون غادي ندير جو. علاش؟ باش انه اون فوا نكليك على اكزيكوتي اوتوماتيكمون غادي اكزيكوتي السكريبت كامل. سي بون. تنظن بانه ما عنديش شي مشكله. ديوري انت insert into circuit values insert into circuit values. سي بون ياتي. دابا غادي نمشيو نانسيرو فواياج. insert into، عندي شي مشكل. insert into circuit insert. جوبونس ما عندي حتى مشكل. مزيان. insert into voyage values. غادي نمشي ندير valeur. دونك اشنو غادي نمشي ندير؟ عندي date تايم، عندي ايدي سيركوي، عندي بري، وعندي نومبر دو بلاص ماكسيموم. دونك بالنسبه لا دات غادي ندير get date باش يعطيني لا دات. غادي نمشي ندير ايدي سي، ايدي اندرسكور سي فيرغول، مش عفوا مش ايدي سي، ولكن غادي ندير باغ اكزومبل سيركوي واحد. بالنسبه لو بري غادي ندير باغ اكزومبل 200. دونك بما انه كاين عندي 3 جور المرات غادي ندير باغ اكزومبل 2000. نمشي من بعد غندير نومبر دو بلاص ماكسيموم. غادي ندير باغ اكزومبل لو نومبر دو بلاص ماكسيموم غادي نمشي ندير 20 بلاص. دونك بالنسبه لو فواياج من بعد غادي نمشي ندير اون انسكريبسيون. غادي ندير جو وغندير insert into inscription values. بالنسبه لي فالور عندنا قلنا اي دي سي، اي دي في اتسيتيرا. دونك غادي ندير بالنسبه للكليون كليون رقم واحد، فواياج رقم واحد، get date وغادي ندير بالنسبه للايطا غادي ندير ليطا زيرو. دونك انا زيرو باقي ما مخلصش. دونك غنمشي ندير اكزيكوتي سكريبت باش نشوف لي زيرو. دونك طلعت انه افكتيت كاع لي يعني كاع لي ريو انسيرو عندي في لاباز دوني. دونك نمشي ندير باغ اكزومبل select all from inscription، نمشي ندير اكزيكوتي غادي يعطيني دات تايم في هذا الشكل. دونك لا دات من بعد اسباس من بعد عطاني الساعه، عطاني الساعه اللي هي 9 و5 دقائق. دونك غنمشي ندير باغ اكزومبل select all from client. ها عطاني لي دو كليون اللي عندي. دونك انا لي زانسكريبت اجوتو. دونك حنا في هذه الحاله جاوبنا على لي دو كيستيون ترافاي افير اللي هي كريي لا باز دو دوني سو اس كيو ال سيرفر،
faire quelques enregistrements pour le test. Donc في الفيديو الجاي غادي نبداو نصاوبوا les classes ديالنا وغادي نشوفوا un espace visiteur. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.